انا اليوم salarié، واش انا عبد؟ راه سمعت بزاف الناس كيقولوا، surtout الناجحين اليوم اللي كاينين في التجارة الالكترونية في مجالات كثار في الانترنت، كيقول لك اليوم الا انت salarié انت عبد، راه l'entrepreneuriat هي اللي فيها الفلوس، راه ما خصكش تبقى في الوظيفة ديالك، راه بنادم خصو يخدم عند راسو، علاش يخدم عند واحد اخر؟ الا اليوم عندك شاف كيقول لك وقتاش تدخل وقتاش تخرج، راه نتايا بحال العبد زمان، راه بحال السيد ديالك. هاد الهضرة هادي مسوق ليها بزاف الصياغ في بزاف المنصات، وكتخلي ان بزاف الناس يسمحوا في ال potentiel اللي عندهم في الخدمة ديالهم وكينساقوا لهذا الشيء هذا. واش هذا الشيء صحيح ولا ماشي صحيح؟ ما كاينش شي حاجة صحيحه 100% وما كاينش شي حاجة غلطه 100%. اليوم l'entrepreneuriat عندها potentiel اكبر من le salariat، oui، ولكن واش غتنجح مع كل شيء؟ la réponse هي لا. واش كل شيء اليوم مديور l'entrepreneuriat؟ لا. 90% ديال الشركات كيفشلوا في ال5 سنين الاولى، واكثر من 90%. donc نقدر انا اليوم عندي profil عنده potentiel كبير، عندي poste عنده des perspectives de développement كبار، ونسمح فيه ونمشي l'entrepreneuriat، وانا ماشي مديور l'entrepreneuriat، ونلقى راسي ما انا بال profil ديالي ما انا بال poste ديالي. هاد الهضرة كتجينيراليزا، و la généralisation هي اللي فيها المشكل. كتلقى كل شيء كيحطوه في نفس الكفه، يعني اللي عنده اليوم السميك فحالو فحال اللي عنده bac plus 5، فحال اللي خدام في تماره، بحال اللي خدام مرتاح، بحال اللي عنده salaire يقدر يخلي منه الفلوس، بحال اللي عنده salaire خصو يزيد عليه الفلوس باش يكمل المصاريف ديالو. ولكن la partie cachée ديال l'iceberg راه حتى شي واحد ما كيهضر عليها، هو ان اليوم ممكن دير une vie de rêve وانت salarié، الا خدمتي على راسك، الا عندك le bon profil اللي adapté مع les besoins ديال ال marché، وكنتي خدام en amélioration continue ديال ال profil ديالك. غناخذ مثال ديال les bac plus 5. اليوم bac plus 5، c'est vrai، الا كنتي débutant غتلقى بزاف challenges باش تلقى الخدمة الاولى. غيتبروبوزاو عليك des salaires ما كنتيش كتصور غيتبروبوزاو عليك. فاش كنتي صغير وبغيتي تولي مهندس ولا عندك ماستر، كنتي كتخيل salaire ديال فوق 10,000 درهم، ديال انني dès le départ عندي appartement مزيانه وطوموبيل مزيانه وكناكل فين ما بغيت وكنلبس les marques وكنسافر على برا كل 3 شهور. كتجي كتصطدم بالواقع، كتبروبوز عليك peut-être 6000 درهم comme salaire de départ في مدينة كبيرة بحال كازا. الكرا غالي، المعيشة غلات، شنو غنلبس؟ شنو غناكل؟ شنو غادي كيفاش غنركب؟ وهنا كتقدر انك تبدا تقتنع بهذاك الشيء اللي كيقولوا لك على l'entrepreneuriat بلا ما تعرف انت واش مديور l'entrepreneuriat. وهنا خاصني ن attirer l'attention ديال بزاف ديال les débutants لواحد النقط مهمة جدا. اولا، le point de départ، aussi bas qu'il soit، راه ne représente pas la carrière ديالك، il représente que le début. Peu importe le point de départ، ce qui compte هو la pente. Tu peux commencer ta vie par 3000 dirhams et la finir à plus 100 000 dirhams. غيجي واحد يقول لي tu exagères. لا، اليوم في المغرب عندنا ناس كيتخلصوا des salaires فيهم ستة الارقام، اكثر من 100 الف درهم، ولكن ماشي débutant، ما جاتش بين عشية وضحاها. في البرومو ديالو غتلقى واحد، غتلقى جوج. علاش؟ لانه خدم على راسو، il y a de l'amélioration continue. ما بقاش عنده هذاك الدبلوم اللي تخرج به 20 عام هادي، زاد des diplômes، زاد des formations، il s'est adapté. الى اليوم مهندس وما عندوش soft skills، خدم على ال communication skills ديالو، خدم على les langues ديالو، خدم على la prise de parole en public، خدم على l'éloquence ديالو، خدم على الكاريزما ديالو، خدم على التكنيك ديالو. الى اليوم انا عندي ديبلوم ديال مهندس ديال 10 سنين، 15 عام هادي، راه المعلومات اللي كانوا عندي راه اكل الدهر عليهم وشرب. donc خاصني نجدد المعلومات ديالي، نشوف شنو مطلوب اليوم في ال marché. مطلوب ال data analysis. نمشي نقلب على des formations مطلوبين les project managers، نمشي ندير certification. انا اليوم عندي في ال logistique، عندي في ال qualité، كاينين des certifications de renommée اللي كيخليوني انني نطلع في ال profil ديالي. كاينين des MBA، كاين بزاف. ولا ما عنديش انا هاد le luxe ديال انني je me paye des formations غاليين، كاين اليوم الانترنت، المعلومة موجوده. المشكل ماشي في توفر المعلومه، المشكل في l'exécution. اليوم اي domaine كاين المعلومات ديالو، même في يوتيوب غتلقى شي واحد شارح شي حاجة poussée اللي خاصك غير تجلس وتقرا وتطبق. donc اليوم الا كنت انا ingénieur ولا ماستر ولا licence ولا bac+2، راه عندي potentiel نمشي مزيان في le salariat الا حطيت le plan ديالي. انا اليوم فين ما بغيت نكون، انا كاين في واحد الدرجه، كاينين درجات فوق مني ودرجات تحت مني، ça c'est sûr. الا كنتوشي 2000 درهم، راه كاين اللي كيتوشي 1500 وكاين اللي كيتوشي 10000 درهم و100000 درهم و200000 درهم. donc خاصني نشوف شنو ممكن ندير دابا باش ال 2000 ترجع 3000. ما نفكرش انا 2000 ترجع 100000، 2000 ترجع 3000. وفاش نرجع 3000، شنو خاصني ندير باش ترجع 5000؟ و5000 شنو خاصني ندير باش ترجع 7000؟ وراه كنخدم على راسي ولكن الشركة ديالي راه ما كيعترفوش ليا بالخدمه. شكون قال لك بقى في هذيك الشركه؟ يعني راه parmi les actions اللي خاصك دير هي تقلب على شركة اخرى اللي غت valoriser اكثر. يعني اي حاجة عندها الحل. اليوم bac+2 راه ما واكلاش، سير زيد licence professionnelle، راه ولاو les licences بالليل وبال week-end. ما عنديش الفلوس، غتقتصد من هذاك ال salaire اللي عندك. quel que soit le salaire، عندنا des charges اللي compressibles نقدروا نقصوا منهم، عندنا des charges inutiles، عندنا des besoins كنكريوهم حنا ما محتاجينهمش. راه لا يعقل ان واحد كيتخلص 5000 درهم كيكون عنده اخر تليفون داير مليون ونص، il représente ثلاثة ال salaire ات ديالو. علاش؟ حيت ال manager ديالو عنده هذاك التليفون، alors que ال manager ديالو كيتخلص 30000 درهم. donc اليوم خاصني adapter حياتي le besoin ديالي، quel que soit le salaire ديالي خاصني نشيط منه من الاخر، donc en pourcentage باش يولي لا تزاد ال salaire يتزاد l'épargne. الا ما كنشيطش من الكثير، من القليل ما نشيطش من الكثير. هذاك الشيء اللي نشيطو في البداية غيكون قليل، غيتجمع، l'effet cumulé، شهر على شهر على شهر، نشوف شنو ندير به. اول investissement ندير، الى عقلي في ال investissement، investir في راسي، نتعلم مزيان. دابا انا بغيت نجرب حظي انا في l'entrepreneuriat، كلشي كيدوي على مالني انايا زعما باش فايتيني انا هاد الناس اللي كيدويو عليها مزيان، ولكن باغي تبدا l'entrepreneuriat، ها هما القواعد اللي خاصك دير. اول حاجه، الى اليوم ما عندكش واحد le fonds فيه عام ديال المعيشه، بلا ما تبدا l'entrepreneuriat. ثاني حاجه، ما تبداش l'entrepreneuriat وتسمح في الوظيفه. كتجرب l'entrepreneuriat، حيت يقدر هذاك ال domaine اللي حساب لك ساهل ما ساهلش، يقدر هذاك ال revenu اللي واعدوك به ما غتدخلوش، تقدر انت هذاك الفهامه ديالك غالطه. كيف ما تقدر انك تمشي مزيان، مشيتي مزيان، نقولوا انت كتخلص 5000 درهم ودرتي ال e-commerce، je sais pas انا، في الخليج ولا في افريقيا، ولا درتي ال dropshipping ولا درتي n'importe quelle activité en parallèle وبديتي كتجيب 20000 درهم، rien ne t'assure ان ديك 20000 درهم غتبقى دائمة في الوقت. donc شنو هو الحل؟ شنو هو الحل اللي غادي يخليني واحد النهار ن décider ن quitter الوظيفة ديالي ونتفرغ l'entrepreneuriat؟ الحل كاين ان ال revenu ديالي خاصو يكون nettement supérieur على ال salaire ديالي، و خاصني ندير واحد l'épargne، au fil du temps elle va se cumuler، وخاصني نشد هذوك الفلوس نحطهم في واحد ال passive income source. يعني اليوم الا قدر الله وليت كندخل 3 المليون من واحد l'activité، ما نقيساش، ياك انا عايش ب salaire ديالي، في عام غترجع 36 مليون. نمشي نقلب انا على شي دار دايرة 30، 36، 35 ونكريها ب 2000 درهم، والعام الثاني نعاود نفس العمليه. ياك انا دابا l'activité ديالي كتدخل 30000 درهم و normalement خصها تبدا تطلع، donc خاصني نلقى راسي انا في 3 سنين، 4 سنين عندي اربعة الديور كاريهم، الكرا تا هو كيغلى، نلقى راسي عندي واحد الكرا ديال اربعة الديور كيدخل ليا ما بين 8000 و 10000 درهم، وهادو هما المصاريف الاعتيادية ديالي sans exception، وباقي l'activité ديالي خدامه هنا. الا قررت انني نتفرغ l'entrepreneuriat، حقاش قلت انا كنعطيها 4 سوايع في النهار، دابا الا تفرغت غنعطيها 10 12 ساعة في النهار، راه 30,000 درهم غتولي 100,000 درهم ولا 60 ولا 70 ولا je sais pas. Donc هنا جات معايا، لا قدر الله le domaine ما بقاش واكل ولا طرات شي حاجة وهذيك l'activité طاحت، عندي mon passive income و غادي نقدر انني نقلب على خدمة مرة اخرى وانا مرتاح، ونجيب هذيك الساعة الخدمة باش ما جبتها راني عندي هذيك 8000 درهم اللي كتجيني من الكرا، نجيب خدمة انا غير ب 5000 درهم مرة اخرى، هذيك 5000 درهم راه cerise sur le gâteau. En attendant ثاني نعاود نلقى activité جديده، ولا مثلا نقول صافي انا je me suis rendu compte انني ما صالحش l'entrepreneuriat، donc بحال غير اجلت le départ de carrière ديالي، je me suis testé، ما جابش الله ماشي مشكل، 5 ans في toute une vie راه ماشي بزاف. Donc نعاود ال départ ديالي، غنعاودو معطل ماشي مشكل، انا عندي 30 عام والناس عندهم نفس ال salaire عندهم 20 عام ماشي مشكل. Tu n'as pas à te comparer avec des personnes وحدين اخرين. تقدر انك تبدا على 30 عام ودير une carrière احسن من اللي بداها على 20 عام الا خدمتي على راسك كل نهار اكثر منه، حقاش غيكون بيناتكم واحد l'écart oui، ولكن داك l'écart غتبقى تنقص منه تنقص منه تنقص منه، à un certain moment tu vas le dépasser. Donc هنا كتعرف ان le salariat ممكن يوصلك. Le salariat الا هضرنا على un cas ناجح راه يقدر يبدا sa carrière ب 8000، راه au bout ديال 5 ans غيقدر يلقى راسو في 15000. Au bout 15000 راه c'est pessimiste، راه كاين اللي كيلقى راسو في 5 ans 20000، ويقدر يلقى راسو في 50000 على 10 سنين. Bien sûr هذه ماشي قاعدة عامه، غيجي واحد عنده 5 سنين غيقول لك انا 5 سنين وانا عندي 8000 درهم، هنا كاين شي مشكل quelque part. يا اما بقيتي انت هو انت، يا اما بقيتي انت كت évoluer ولكن في المكان الخطا. Donc جوج les paramètres، يا اما غتخدم على راسك اكثر يا اما غتبدل là où tu es. الا انت déjà كتخدم على راسك وهذاك là où tu es ما معترفش لك به، راه انت tu n'es pas obligé d'y rester، انت ماشي شجرة تقدر تنقل. وكيف ما كيقولوا، si tu n'es pas content de rester، tu dois être capable de quitter. او راه كاين واحد le risque، دابا خفت نمشي وتمشي l'ancienneté وما نتفاليداش période d'essai. ايوا راه tout changement vers le mieux comporte un risque et qui ne change pas de place ne prend aucun risque. ولكن كاين le risque d'obsolescence، يعني انا داكشي اللي كنعرفو يولي obsolète، وفاش غيولي obsolète الشركة غتجي واحد النهار تقول لي شريف كنشكروك على 15 عام اللي عطيتينا من حياتك، ما بقيناش باغينك، هاك حسابك. وحسابك راه ما غيكونش، الحمد لله، ما غيكونش aussi important que tu crois. غيعطيوني 50 مليون، اي ومن بعد 50 مليون d'ici 15 ans راه peut-être غادي دي لك عامين 3 سنين ديال المعيشة وغتسالى. Donc il faut travailler sur son employabilité، peu importe شنو هو ال profil اللي عندي اليوم، كيف ما بغى يكون سميتو، كيف ما بغى يكون ال domaine، كيف ما بغى يكون le niveau d'études اللي عندي، يحتمل l'amélioration، حقاش le monde évolue rapidement، soit on évolue avec، soit on est dépassé. Et si on est dépassé، à un certain moment ou un autre، on sera largué. كاين اللي كيلقى راسو dépassé حتى كيشد la retraite، هذاك chanceux، خرج la retraite dépassé، ولكن غيلقى راسو عنده واحد petite retraite. ديك petite retraite في البداية غتكون كتكفاه، من بعد 5 سنين غتكون كتكفاه شوية à peine، ما خصو لا يسافر لا يدير حتى شي صواب، ما يعرض على حتى شي واحد. من بعد 5 سنين اخرى ما غتبقاش تكفاه، لان كاين ce qu'on appelle l'inflation، الفلوس كتفقد القيمة ديالها. 10000 درهم غتعيشك في 2026، ما غتعيشكش في 2036. Donc خاصني نبقى نزيد في القيمة ديالي كل نهار باش ال salaire ديالي، ال revenu ديالي يطلع، او que ça soit درت l'entrepreneuriat، que ça soit خدمت غير على راسي، راه خاصني ن évoluer. Donc le salarié ماشي عبد، كاين اللي هو fait pour être un salarié. واحد الانسان كيقدر يخدم parfaitement في un cadre، كيقدر يخدم parfaitement في une organisation، mais ما كيقدرش يخدم بوحديتو، ما كيقدرش يكون le tout faire، يدير كل شيء. كيبغي هو يبقى في واحد المجال محدد ويكون expert فيه، expert في supply chain ولا في ال quality ولا في ال lean manufacturing، ولكن ما يقدرش. يموني واحد projet de A à Z، خاصو يدير l'approvisionnement اذا كان كيدير des produits، وخاصو يدير ال marketing، وخاصو يدير distribution، وخاصو يخدم على ال finance ديالو، على ال comptabilité ديالو. حيت في البداية باش دير projet راه ما غاديش تجي وتقول بسم الله ندير شركه، كل واحد يدير une tâche وانا نكون هو le boss. تقدر ديرها الا عندك واحد ال montant conséquent تحت منك، mais في البداية راه غتبدا à petite échelle، و qui dit petite échelle غتبدا بوحدك. تقدر تبدا auto-entrepreneur، ولا داكشي تمشى مزيان غترجع واحد société à responsabilité limitée، غتكون واحد ثلاثة اربعة الناس خمسه، وهذاك الشيء ça doit évoluer مع l'évolution ديال l'activité. ماشي انت كتدخل 0 درهم وبادي بشركه des charges ديالها 50 ولا 60 الف درهم في الشهر. Donc هادشي en réponse لهادوك الناس اللي كيقولوا ان le salarié عبد. Le salarié ماشي عبد. كاين اللي le choix de salarié مسلكو، كاين اللي غيوصل ل salaire ديال اكثر من 100 الف درهم، غتكون عنده طوموبيل مخرجها ليه الشركة دايرة 70 مليون، دايرة 80 مليون، كيسافر بزاف مع الشركة و en même temps كيستافد من les avantages ديال السفر، كيمشي لاوتيلات مزيانين، كيشوف دول كثيره، عنده واحد الحياة épanouie فيها. هذا يقدر يدير شي حاجة en parallèle، ولكن ما بغاش ce n'est pas grave، حيت حياته غادية مزيان. Par contre واحد اللي عنده salaire يلاه كافي مع الوقت، يلاه مقاتل، كيطلع في ال profil وما كيعجبوش، عنده des compétences، عنده الجهد، قادر يخدم 16 ساعة في النهار، قادر ينوض مع 5 ينعس 11، قادر يدير بزاف د الحوايج، يقدر يتيستي l'entrepreneuriat mais en parallèle حتى يمشي داكشي مزيان. ويمشي مزيان يعني يكون واحد l'épargne conséquente تعطينا واحد ال passive income sources. هذيك الساعة لا خرج جات معاه تمشى داكشي اللي بغينا، يكون هو الشخص الموالي اللي غيجي يقول لنا ان ال salarié راه عبد. الا ما مشاش داكشي مزيان ce n'est pas grave، la vie est faite pour prendre des risques et pour tester des choses، و qui ne risque rien n'a rien. والله ييسر الامور.